كيف اخي؟ مرحبا. الو مرحبا، شلونك؟ شلونك؟ الحمد لله، شلونك؟ هي هي ستك. الحمد لله. اشتغلت بعربي نزل. ما هيك شلونك؟ تعال. شلونك؟ تعال. ان شاء الله. صار جافا. احكي معهم. تعرفين هاي؟ وفا. هي جديتي يا. ها؟ أنا إن شاء الله بأسرع وقت راح أسافر إن شاء الله، وهسه مرتاحة ومتكيفة، بس أريد أشوف. ترتاحين من هسه أنت ما تفكرين بشيء. أبد أبد لا تفكرين بشيء. أسرع وقت ممكن سوف نسحبك. تجي على بيتنا، تجي على امك عدلي وعمك من جهنم الدواعي. بعد لا تفكري فيهم. ان شاء الله. ما من بالك اعمالهم الخبيثة والقذره. جهود اليبجه الطيبين الابطال. ما قصروا ما قصروا. ايوه. لا ما يقصرون مع جماعتنا، هم حرروا أكثرية المختطفات من الذين اختطفهم تنظيم داعش القدر، جماعة اليقجة الأبطال بجهودهم الرائعة حررهم وأنقذهم. تمام دي بقى تمام كده. تمام.